الله أكبر. 21/3 كتيبة الشهيد رفيق الحريري بالتنسيق مع كتيبة صقور الحق التابعة لتجمع كتائب الربيع تقوم الآن بدك وضرب معاقل الشبيحة وقوات الأسد المتواجدة في جميع في محيط المخابرات الجوية. الله أكبر عليك يا بشار. كتيبة الشهيد رفيق الحريري تقوم على الطرف الثاني، على الهدف الثاني. ارصد من عندك 16، ارصد من عندك. الطاغية قوات الأسد المتواجدة في محيط المخابرات الجوية المتواجدة في جمعية. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.